ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا. النهارده هعمل معاكم دورة خل، او هنعمل طريقة للغسالة ننظف منها بها الرواسب دي بتسبب ريحة وحشة، وكمان بتبقى بتوبر في الهدوم، او ما بتنضفش الغسالة خالص. يعني هي الوصفة دي بتنفع انها تتحط على الغسيل، وكمان تنفع ان احنا نعملها في الغسالة، بس بتبقى الاقوى ان احنا نعملها في الغسالة. هتمنع الاحمرار اللي هو بيبقى ناتج عن طريق المية الوحشة. المية لما بتقطع وبتيجي فبتبقى المية مش حلوة على قد كده، فاحنا هنعالجها. بصوا، اول حاجة هيبقى المكان ده، شايفين الاحمرار اللي هو فيه ده كمان ده اللي مش بينضف. تمام. تاني حاجة هنفضي دي، هنشيل دي كمان. الناس اللي هي في الغسالات الاوتوماتيك، بصوا هنشيل المكان ده برضو، كمان بيعمل ريحة وحشة، ونغسله حلو قوي. المكان ده اللي بيلم الوبر والحاجات الوحشة من الهدوم. هغسله بمية وخل وارجع. زي ما انتوا شايفين انا غسلت المكان بتاعها بقدر الامكان، يعني حاولت اغسل فيه تمام، لان المكان ده هو ده اللي بيعمل الرواسب وبيعمل الريحة الوحشة. غسلت اهو برضو كمان الفلتر. طبعا الفلتر بيختلف من نوع غسالة لغسالة، يعني مكانه مختلف. احنا بقى هنبدأ ننضف الجوانب دي اللي هي في الغسالة اللي بتكون عاملاها المية، وده بيبقى اثر الوبر اللي هو بتاع الهدوم. تمام. هنبدأ بقى ننضف الغسالة. طبعا بتختلف طريقة التشغيل من غسالة لغسالة. بصوا احنا هنا الغسالة يونيفرسال. بصوا هشغلها ازاي. هخلي المستوى 2. تمام. طبعا هيبقى دورة غسيل عادي، المية هتبقى باردة مش ساقعة، مش سوري مش سخنة، على حسب البرنامج المترتب عليه. في ناس بتحط لها مية سخنة بس اضافي، يعني نحط لها من هنا، مش بنحط عن طريق الوصلة. تمام. هبدأ بقى اشغل لها المية كده، هتنزل بقى المية هنملاها. بصوا يا بنات، انا كده شغلتها. شايفين بعد ما غسلت الجوانب وغسلت المكان الفلتر، هنا مليتها ميه. شايفين منظر الميه ازاي؟ يعني منظر الميه بتدل على انها فعلا بتنظف. انا هنا حطيت لها خل وشغلتها. تمام. انا طبعا هشغلها تاني، بس هتاخد الدورة بتاعتها عادية جدا. هحط لها نص كوباية كربوناتو ونص كوباية خل. هسيبها تاخد الدورة بقى بتاعتها عادي جدا، كأننا مشغلينها على غسيل. بس عاوزة اقول لكم ان هتبقى قشطة، يعني الهدوم مش هتطلع لها ريحة خالص. هتنضفها جدا، هتنضفها من الرواسب. يا رب يكون عجبكم الفيديو. لو عجبكم متنسوش في لايك وشير وسبسكرايب ودعوة حلوة. بحبكم في الله، في